السلام عليكم. معكم اليوم الفيديو الثاني الخاص بالتعداد. Le deuxième vidéo qui cible le dénombrement. Cette notion est destinée pour les élèves première bac sciences maths, aussi deuxième bac PC, deuxième bac SVT et quelques spécialités techniques. موجه هذا الفيديو للشعبة الأولى بكالوريا علوم رياضية، الثانية بكالوريا علوم فيزيائية وعلوم حياة الأرض، وبعض الشعب التقنية. دونك هنا غندوزو لا بارتي 2 بعد ما شرحنا في لا بارتي 1 كومون traiter le modèle des urnes bien des sacs. الموديل ديال لي ساك ولا ديال الأكياس أو صندوق يحتوي على كرات ملونة. من بعد ان شاء الله غنشوفوا كرات مرقمه دي بول نيميروتي. دونك هنايا بيان سور كاين عندنا 3 فاسون pour tirer les boules. Soit on tire successivement sans remise, ou bien on tire successivement avec remise, ou bien on tire simultanément. يعني إما تنسحبوا بالتتابع وبدون إحلال، ولا بالتتابع وبإحلال، ولا تأنيا. هنا كاينين 3 ديال الطرق ممكنة للسحب من هاد الكيس ولا من هاد الصندوق. دونك 3 ديال الطرق اللي هي ممكنة كتعطينا في الأول ديال ليكزيرسيس، كتعطينا طريقة السحب وكنعرفوا باش كنخدموا. وكيف قلنا افون راه إلا كان عندنا ان تير سكسيسيف سون ريميز راه سي ان ارونجمون سون ريبيتيسيون وكنخدموا ب A. وإلا كان ان تير سكسيسيف افيك ريميز ça veut dire c'est un arrangement avec répétition وكنخدموا ب n لا puissance p. وغادي نشوفوا من بعد كيفاش غنديروا لوردر اللي هو امبورطون ici. وإلا كان ان تير simultané ça veut dire cela c'est une combinaison وكنخدموا بالسي. وهنا لوردر ني با امبورطون. دونك الا كان سحب بالتتابع وبدون احلال في هذه الحاله كنقولوا بان السحب هو ترتيبه بدون تكرار وكنخدموا ب A. وإلا كان سحب بالتتابع وباحلال في هذه الحاله كنقولوا بان السحب هو ترتيبه بتكرار وكنخدموا ب n لا بيسونس بي. وإلا كان السحب تأنيا بمعنى في آن واحد هذا السحب هو تأليفه وكنخدموا بالسي. وما ننساوش بان في الرياضيات او راه هي لا ريونيون و تيرم دي كاردينال. يعني في الكاردينال راه هي لا سوم، حيت الكاردينال دو A يونيون بي هي كاردينال دو A بلس كاردينال دو بي إلا كانوا لي دو زيفينمون سون ديجوانت. يعني إلا كانوا في حالة إلا كانوا الحدثين منفصلين راه كاردينال دو A اتحاد بي هي الكاردينال دو A زائد الكاردينال دو بي اللي ديجا درناها هنا في هذه الحالة هذه. دونك هادشي غادي نشوفوه في التدقيق بسؤال. دونك نبداو. هنا تقال لنا اون تير سكسيسيفمون. دونك عندي هنا صندوق بعدا فيه 5 بول روج، 5 ديال لي بول روج. راني رسمتو ضروري خصني نرسمو هو الاول باش ما نبقاش كل ساعه نقلب على شحال لي بول هنا شحال لي بول هنا. كلشي يكون قدامي في الصندوق تيريزومي هاد الهضره كامله. دونك 5 بول روج، 4 بول بلونش اي 3 بول نوار. 5 د الكواري حمرين، 4 د الكواري بيضين و 3 د الكواري كحلين. دونك هنايا لا كيسيون قبل ما نشوفوا لا كيسيون قالوا لنا اون تير سكسيسيفمون سون ريميز 3 بول دو ساك. نسحب بالتتابع بدون إحلال 3 كرات من الكيس. دونك حنا خصنا نترجموها رياضيا. سولا فو دير كوا؟ دونك هاد تيب دو تير غادي يكون دونك سي ان ارونجمون. هنايا sans remise donc sans répétition. Sans répétition. دونك هنا غنقولوا إذا السحب باش يكون هو إذا هو تأليفة بدون تكرار ل3 عناصر. دونك هنايا c'est un arrangement sans répétition de 3 éléments. دونك هنايا غنخدمو A P N. باش نعرفوا باش نخدموا ليكزيرسيس كامل من الاول. ملي قالوا لنا طريقه السحب هي بالتتابع دونك دون فاسون سكسيسيف دونك راه من الاول صافي ديسينا بين ليكزيرسيس كله غيمشي ب A P N. دونك هنايا كومون فير. نبداو بلا بروميير كيسيون وغادي نبقاو نديطايو ليكسبليكاسيون بشويه. دونك لا بروميير كيسيون هنايا
déterminer le nombre de cas possibles, le nombre des cas possibles. يعني حدد عدد السحبات الممكنة. وقلنا بأن le nombre de cas possibles كاين يحدد يعني détermine واحد l'ensemble اوميغا. قلنا le nombre de tous les cas ولا tous les cas راه غادي نسميوهم l'événement اوميغا. ديما l'événement اوميغا هي l'événement الكبيرة اللي كتحدد ليا كاع لي كا بوسيبل. Donc le cardinal de oméga, il y a le nombre des cas. Donc qu'est-ce qu'on va faire? On va travailler avec A, c'est déjà décidé. Combien de boules on va tirer? Les boules 3. Donc on tire 3. On dit 3 هنا الفوق. Parmi combien? يعني 3 منين؟ من الساك من هذا الكيس. شحال كاين في الكيس؟ 5 plus 4 9. 9 plus 3 12. Donc parmi 12. وهنايا غنديرو ايغال كي قلنا ديك المره في الفيديو اللي فات. عندي تنبدا ب 12 وكنضربو في اللي قل من 12 ب 1 هي 11. كنبقاو كنقصو بواحد بالبرودوي حتى نكملو 3 اليمون. دونك هنا يلاه درنا 2. دونك هنا فوا 10 ايغال. دونك 11 فوا نقدروا نحسبوها هنايا 11 فوا كومبيان 11 fois 12 ما وجدتش عندي كالكولاتريس هنايا 11 fois 12 دونك هنايا 12 1 في 2 1 في 1 1 دونك هنا نديرو 1 هنا 12 غادي تعطينا 103 2 132 fois 10 هي 1320. دونك ما فيها باس نوجد كاع نحدايا لا كالكولاتريس. باش نربحو الوقت. Donc on continue على ما نوجد الكالكولاتريس. Donc هنايا ندوزو لا كيسيون نيميرو 2. calculer le cardinal des événements suivants. حدد عدد السحبات الممكنة للأحداث التالية. دونك حنا بغينا نحددو عدد السحبات الممكنة. مزيان. دونك ليفينمون الأولى A هي obtenir une boule rouge puis une boule blanche puis une boule noire. دونك بغينا الحصول على كرة حمراء وكرة بيضاء وكرة كحلة. غنديرو تراديكسيون لهاد لا دوني. بوغ سولا غندير 3 ديال لي كاس 3 كاس 3 ديال الخانات. حيت حنا في الاول وفي الاخر راه من الاول قالوا لنا اون فو تيري 3 بول. دونك غنوجد ديما 3 كاس. كاع لي كاستيون غنبدا نوجد فيهم 3 كاس 3 كاس. لان الا قالوا لي لو نومبر دو بوسيبيليتي دوبتونيغ مثلا اون بول روج سا فو دير راه باغمي لي 3 بول تيري وحده روج باش نكونوا كلير. دونك ديما كاينين 3. واخا يسولونا في لا كيسيون اون بول ولا 2 بول المهم اون راه باغمي 3 2 راه باغمي 3 اكسيتيرا. دونك هنايا اون فو تيري 3 بول. قالوا لنا une boule rouge وحده rouge, la deuxième puis يعني la deuxième blanche et la troisième noire. Donc هنايا ils ont fixé l'ordre. هما فيكساو لينا l'ordre. حيت يكون ما فيكساولناش l'ordre راه غيكونوا دوطخ كا. حيت يقدر يكون البلانش عاد النوار اكسيتيرا كيف غنشوفوا في لي كا سويفون. دونك شنو هو الكاردينال دو ا؟ كاردينال دو ا دونك حنا ديما غنخدموا ب ا. دونك غادي نحاولوا نقراوها. Une boule rouge et كيف قلنا avant ملي كتكون عندي en terme de cardinal راه هي لو برودوي. دونك انا خصنا نردو البال واش كاينه ولا كاينه واش كاينه ولا كاينه الا كاينه يعني راه الجداء، الا كاينه يعني كنديرو بلوس باش نكونو كلير. دونك وحده روج وحده الفوق من لي روج. شحال هما لي روج؟ هما 5 يعني فوا وحده من لي بلانش هما 4 وحده من لي نوار يعني 1 من 3 تيغال. هنايا الا حسبنا هادي راه ممكن نحسبوها بلا كالكولاتريس. راه في لا كالكولاتريس راه كاين هاد لو سامبول وتحسب فيه مباشره بلا ما تقدر تحسب بيديك. المهم هادي غادي يعطينا 5 وهادي غادي تعطينا 4 وغادي تعطينا 3. وهنايا فين ما عندي ان راه هي ان ملي تتكون واحد الفوق راه ديريكتومون ان باش تعودوا تربحوا الوقت في الكالكول. غتعطينا 60 هادي 1320. ندوزو دابا لا كيسيون سويفونت. هنا obtenir
une boule blanche et une boule rouge et une boule noire. وحده بيضاء وحده حمراء وحده كحله، كتبان بحالها بحال هادي، ولكن لا ديفيرونس اللي كاينه هنا كاينه اي ديريكتومون وهنا كاينه بوي ثم. دونك نوجدوا بعدا لو شيما شنو فيه؟ وحده روج وحده بلانش وحده نوار. هنا غنديرو اون بتيت اكسبليكاسيون. نورمالمون وحده روج وحده بلانش وحده نوار وما فيكساولناش لوردر، يعني روج بلانش نوار، هذاك راه يقدر يكون عندي ان اوتر كا اللي فيه روج نوار بلانش، يعني نبدلو لوردر، يعني حيت ما قالناش بوي ما فيكساولناش لوردر حنا، لا هادوك هادي غتعطيني كا وهذا غتعطيني كا، عاد نقدروا نزيدو لوطر اللي هي بلانش نوار روج، بوي لوطر اللي هي بلانش روج نوار، enfin noir, rouge et blanche et noir, blanche et rouge. Donc j'ai dit 1, 2, 3, 4, 5, 6 cas. 6 ديال الحالات. إلا جينا نحسبوا هاد الحالة هادي غتعطيني A وحدة parmi les rouges اللي هما 5 fois وحدة parmi les blanches اللي هما 4 fois وحدة parmi les noirs اللي هما 3 اللي غتعطيني 60. لا ميم شوز هنايا A وحده من لي روج اللي هما 4 وحده من لي بلونش اللي هما 5 وحده من لي نوار اللي هما 3 وحتى هي غتعطيني 60 وحتى هادي غتعطيني 60 وحتى هادي غتعطيني 60. دونك كلهم غيعطيني 60. دونك او ليو دو كالكولي كل وحده فيهم بوحدها يمكننا نكالكولي وحده غتخرج لنا 60 ونضربوها فوا 1 2 3 4 5 6. دونك غندير ديريكتومون 60 فوا 6. دابا كيبقى لينا كيفاش نعرفوا هاد 6، لانه تقدر تزقل شي وحده، تقدر الا كانوا مثلا بغيت تيري 10 الكواري صعيب انك تفصلهم هكا هاد لي كا كاملين، دونك تتولي شويه ديفيسيل. دونك غنضربوا في واحد لو نومبر اللي غادي نسميوه لو كويفيسيون دوردر. لو كويفيسيون دوردر معامل الترتيب. الا كان لوردر ني با فيكسي وحنا اللي عندنا هاد لي كا كاملين خصنا نضربوه سولمون في واحد النومبر اللي غيتسمى الكويفيسيون دوردر. دونك هنا باش نفهموا هاد الكويفيسيون دوردر غندير واحد الكا الياتوار، مجموعه من الخانات، نفرضوا في شي اكزيريس بغيتي تيري 1 2 3 4 5 6 7 8 الكواري. باغ اكزومبل بغاو جوج روج ولا 3 روج وجوج نوار ووحده بلانش ووحده جون والاخرى حتى هي جون باغ اكزومبل. دونك شنو هو الكوفيسيون دوردر؟ كنديرو هكا وكنحطو لو نومبر دي بول اللي بغينا نتيريو، شحال هما 1 2 3 4 5 6 7 8. دونك غنديرو 8 وغنديرو حتى فاكتوريال. دابا غادي نبريسيزيو لي روج 1 2 3 لي روج غنديرو 3 فاكتوريال فوا هنا لتحت. غنشوفو لي نوار وحده جوج دونك غنديرو 2 فاكتوريال. دابا ندوزو لي بلونش وحده غنديرو 1 فاكتوريال. شحال لي جون جوج غنديرو 2 فاكتوريال. وهذا هو لو كوفيسيون دوردر. ولا بغينا نحسبو راه عرفنا الريزولطات، هادي 8 فوا 7 فوا 6 فوا 5 فوا 4 فوا 3 فوا 2 فوا 1، وهادي هي 3 فوا 2 فوا 1 فوا هادي 2 فوا 1 فوا هادي 1 هادي فوا 2 فوا 1. وديك الساعه تقدر تسامبليفيا وتحسب تلقى الكوفيسيون دوردر شحال كيساوي، حيت عرفتي بان ان فاكتوريال هي ان مضروبه في ان موان 1 مضروبه في ان موان 2 وغادي كتنقص تنقص حتى لواحد. حنا هاد واحد نبقاو نديرو لان الا ضربتي في واحد راه ما غيتغير والو، غنبقى نوقفو غير في 2 ديريكتومون. دونك هذا هو الكوفيسيون دوردر. غنحاولوا دابا نديروه هنايا. غنجي دابا لهنايا غنقولوا شنو هو الكاردينال دو بي. دونك وحده من لي روج ا وحده من لي روج اللي هما 5 اي، يعني فوا اي فوا اوتوماتيكمون هو غندير فوا وحده من لي بلونش اللي هما 4 اي وحده من لي نوار اللي هما 3 ياك. وخصني قلنا نضربو في الكوفيسيون دوردر. شنو هو الكوفيسيون دوردر؟ هنا في البسط اش نديرو لو نومبر دي بول كون فا تيغي اللي هما 3 فاكتوريال، لي روج وحده 1 فاكتوريال وهنا 1 فاكتوريال وهنا 1 فاكتوريال، هنا وحده وحده وحده. الا حسبنا هادي غتعطينا 6 وهادي ديجا حسبناها غتعطينا 60 اللي هي 360. هذا هو لو نومبر دو كا بوسيبل. دابا غندوزو لا كاستيون سي. obtenir 2 boules rouges جوج روج. دابا نبقى نعوض فاش نبقى نهضر بزاف غادي نحاول نوجد الشيما باش نحط هادشي كاع اللي قلتو باش ما يكلفناش. حنا عندنا 3 بول اللي بغينا نتيري، قالوا لنا الحصول على جوج الكواري حمرين 2 بول rouges. دونك روج روج
وحده نوار بوي قالنا بوي هاد بوي مهمه وحده نوار لان فيكساو ليا لوردر. دونك شنو هي الكاردينال دو سي؟ دونك ملي فيكساو لنا لوردر يعني انا ما عنديش دوطرو كا، عندي غير هاد لو كا. دونك هنا ا جوج من لي روج هما 5 اي وحده من لي نوار ولي نوار هما 3. باش نحسبو هادي 5 فوا 4 هي 20 وهادي فوا 3 20 فوا 3 عطاتنا 60 حتى هي عطاتنا 60. هادشي كوانسيدونس، هاد 60 اللي كتخرج لنا راه غير صدفه يعني كون بدلت لو نومبر دي بول يدنا الريزولتا. داكوغ دابا غادي ندوزو le troisième cas ou l'événement suivant, obtenir deux boules rouges d'abord et une boule noire. يعني هنايا deux boules هاهما غنفيكسيهم جوج لي بول rouges وحده نوار. حنا ما فيكساولناش لوردر، يعني كاين ار ان، كاين ار ان ار، وكاينه ان ار. دونك كاين هنا بليزيور كا. حنا غنزطوش راسنا بهاد لي كا، غنحسبو غير وحده ونضربو في كوفيسيون دوردر. شنو هو الكاردينال دو دي؟ هو بغينا قلنا ا شحال جوج لي روج 2 parmi لي روج اللي هما 5 اي اون parmi لي نوار اللي هما 2. داكوغ ديك 2 بعدا ديك 3 لي نوار هما 3 parmi 3. وهنا غنضربو في كوفيسيون دوردر. شحال لي بول بغينا نتيريو 3 دونك 3 فاكتوريال. شحال من وحده بغينا روج 2 دونك 2 فاكتوريال. وهنايا وحده نوار اللي هي 1 فاكتوريال. هادي فاش غنحسبوها غتعطينا 3. هادي 3 فوا 2 بالحساب راه غتحسبوه شويه عليكم. هادي غتعطينا 3 وهادي ديجا حسبناها عطاتنا قلنا 60. 5 في 4 20 في 3 60 دونك 60. وهنايا 60 فاش 3 فوا 60 اللي هي 180. دونك l'événement suivant obtenir 3 boules noires. دونك هنايا كنلاحظوا بانه لي بول نوار كاينين 3 ما كاين مشكل. هنا كون كانوا عندي غير جوج ديال لي بول نوار راه غيكون الكاردينال دو او هو 0 حيت ما كاينينش اصلا 3 بول نوار، غيكونوا غير جوج. ما يمكنناش نتيريو 3 لي بول وهما كان هنا كاينين لي جوج، كاينين غير جوج. دونك هاد لو كا ديجا هضرنا عليه. ملي كنبغيو نحسبوا ا بي ان ضروري خص تكون بي انفيريور ايكال ان. دوك العدد الكواري اللي بغينا نتيريو خصهم يكونوا قل من عدد الكواري اللي بغينا نتيريو منهم. دونك ديما انفيريور و ايكال. هادشي لا كونديسيون امبورطونط. دونك في دوطرو كا راه ماشي امبورطون. دابا نشوف. دونك هنايا هنا غادي نديرو لو شيما. دابا لو شيما هو كلشي ولا 3 بول نوار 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 نوار. دونك شنو هي الكاردينال دو او؟ يعني ا 3 باغمي 3 لي نوار اللي انا اصلا 3 اللي هي 3 فوا 2 فوا 1 اللي هي 6. دونك مزيان غندوزو دابا اوبتونير 3 بول روج. لا ميم شوز 3 روج روج روج. الكاردينال دو اف ا 3 parmi لي روج ولي روج هما 5. عطينا 5 فوا 4 فوا 3. ديما تنوقفو في 3 الارقام حيت الفوق 3 غنوقفو في 3 الارقام. 20 فوا 1 60. دونك اوبتونير اكزاكتومون اون بول روج. يعني هاد 3 لي بول اللي بغينا نتيريو خص تكون اكزاكتومون وحده روج. يعني الاخرين ما خصهمش يكونوا روج حيت اكزاكتومون يعني الا كان وحده هنا روج راه ما بقاتش اكزاكتومون روج. يعني بالضبط كره وحده حمراء. الاخرين خصهم يكونوا ماشي حمرين. هاد ماشي حمرين باش ما نبقاش نكلف راسي بقوه اللوان غندير روج وغندير فوق منها خط. صافي دير ماشي حمراء روج باغ تنقصدوا بها نون روج ماشي روج ماشي روج. شنو هو الكاردينال دو جي؟ هو ا وحده باغمي لي روج اللي هما 5 اي ا جوج ماشي روج. شحال من وحده ماشي روج؟ 4 و 3 هي 7 دونك 7. وما ننساوش هنا لو كوفيسيون دوردر لان ما قالولناش هنايا ما فيكساوناش قلنا الروج هي الاولى. دونك قالوا لنا دونك ديما في هذا لو كان نضربوا في لو كوفيسيون دوردر. هنا 1 2 3 الكواري بغينا نتيريو 3 فاكتوريال. وحده روج 1 فاكتوريال. جوج ماشي روج 2 فاكتوريال. هاد ماشي روج يكونوا خضرين يكونوا صفرين يكونوا كيما بغيتو. هنا انا بالنسبه ليا دابا انايا نون روج يعني بحال بحال نون روج نون روج بحال بحال جوج ماشي روج. دونك الا حسبنا هنا هادي غتعطينا 3 هادي غتعطينا 5 هادي غتعطينا 7 فوا 6. 7 فوا 6 هي 42 42 وهادي 5 في 3 15. دونك هنا 15 فوا 42 10 هادو 3 هنايا 4 فوا 20 فوا 5 20
4 fois 1, 4, 6. Maintenant, 6, 3, 0. Il y a 630. Donc, la question suivante. H, tirage, ne contient aucune boule rouge. Donc, ثلاثة حتى وحدة ما حمراء. يعني كلهم rouge barre, rouge barre, rouge barre. Donc, cardinal de H, يعني A, 3 من اللي ماشي rouge. اللي ماشي rouge هما 4 plus 3, 7. عطينا 7 fois 6 fois 5. 7 fois 6 هي 42 fois 5 هي 120. مزيان. هنايا كتلاحظوا ما درناش كوفيسيون دوردر. لقيتها فاش يكون الكواري بحال بحال ما كاينش كوفيسيون دوردر، لان حتى الا بغيت دير كوفيسيون دوردر غدير 3 فاكتوريال لو نومبر دو بول تيغي. هنا شحال من وحده ماشي غوج 3 دونك سور 3 فاكتوريال عطينا 1. دونك ملي تيكونوا لي بول بحال بحال ما محتاجينش كاع لي كوفيسيون دوردر. دونك كا اوبتونيغ او موان اون بول غوج، على الاقل تكون عندنا وحده غوج. دونك غنديرو لا ميثود، غنديرو فيها دو ميثود. لا ميثود 1 دونك غنحاولوا نفهموها. Ça veut dire quoi؟ على الاقل تكون عندي وحده حمراء، او موان تكون عندي وحده حمراء. Ça veut dire وحده حمراء والاخرين ماشي حمرين، ولا واحد جوج حمرين ووحده ماشي حمراء، ولا ثلاثه بهم غوج. دونك هنايا على الاقل يعني اما وحده حمراء والاخرين ماشي حمرين، ولا جوج حمرين وحده ماشي حمراء، ولا ثلاثه بهم حمرين. هذا هو ليكسبليكاسيون ديال او موان اون بول غوج، على الاقل وحده حمراء. دونك الا بغينا نحسبوا الكاردينال ديال كا غنبداو بهادي. ديما الكوفيسيون دوردر هذيك راه ماشي بحال 3 فاكتوريال سور 1 فاكتوريال فوا 2 فاكتوريال. دونك هنا ا وحده من لي غوج اللي هما 5 فوا ا جوج من اللي ماشي غوج اللي هما 7 بلس، حيت او هنايا درنا بلس. دونك دابا هنايا الكوفيسيون دوردر 3 فاكتوريال سور لي غوج 2 فاكتوريال فوا 1 فاكتوريال. دونك هنايا ا 2 parmi لي غوج اللي هما 5 وحده parmi لي نون غوج اللي هما 7 او يعني بلس. انا ما كاينش كوفيسيون دوردر ا 3 حيت كواري بحال بحال من لي غوج اللي هما 5 وغنحسبو. دونك هذا الكالكول غادي نخليه فيه حساب طويل، ما موجدش قدامي لا كالكولاتريس، ولكن غادي نحسبو فاسيلمون. خليه حتى نديرو لا ميثود 2. La méthode 2, c'est une méthode qui est utilisée واحد la propriété اللي ديجا شفناها في l'explication في الفيديو في الاول. قلنا بانه الكاردينال دو ا هو الكاردينال دو اوميغا موان الكاردينال دو ا بار. غنحاولوا نفهموا هذه هي حتى نفهموها. دونك اشنو هو ا بار؟ ا بار هو ليفينمون كونترير دو ا، هو الحدث المضاد ديال ا، العكس ديالو. دونك ملي كنقولوا ان تيراج يكون فيه او موان اون بول غوج، واحد السحب يكون فيه على الاقل كره وحده حمراء، يعني كره حمراء ولا جوج حمرين ولا ثلاثه حمرين، شنو العكس ديالها؟ شنو هي ابار؟ ابار كنقصدوا بها حتى وحده ما حمراء، بثلاثه بهم غوج بار غوج بار غوج بار. دونك بثلاثه بهم غوج بار حتى وحده ما حمراء. دونك شنو هي الكاردينال دو ابار؟ هذا نفهموها. اوبتونيغ او موان اون بول غوج، على الاقل تكون كره حمراء، على الاقل يعني كره حمراء ولا جوج ولا ثلاثه، العكس ديالها هي حتى وحده حمراء. دونك شنو هي الكاردينال دو ابار؟ هي ا 3 من اللي ماشي حمرين. اللي ماشي حمرين هما قلنا 7 اللي هي 7 فوا 6 فوا 5 اللي هي هذه 30 فوا 7 210. دونك نطبقوا لا راغل. شنو هي الكاردينال دو ا؟ هي الكاردينال دو اوميغا موان الكاردينال دو ا بار. الكاردينال دو اوميغا هي اللي حسبنا في الاول، خرجت لنا 1320 1320 وغنقصوا منها الكاردينال دو ا بار اللي هي 210 غتعطينا 1110. دابا الا حسبتي هادي خديتي عطيتي الخاطر وحسبتي هادي بوحدك في الدار غتعطيك 1110 وفيريفي باش تفيريفي بانه هاد لا ميثود ان بتي بو كومبليكي. هاد لا ميثود تري تري فاسيل. ديما اونفان منين تسمع او موان اون بول كذا اوتوماتيكمون il vaut mieux utiliser l'événement contraire، يحسن تخدم الحدث المضاد. دابا غادي ندوزو la question, l'événement suivant. L'événement suivant. Obtenir 3 boules de la même couleur. يعني 3 les boules عندهم نفس اللون.
نفس اللون اش نقصدو بها؟ الالوان اللي عندي هما لي روج، دونك بثلاثه بهم روج، ولا بثلاثه بهم بلانش، ولا بثلاثه بهم نوار. هذه هي من نفس اللون، من نفس اللون يعني بثلاثه بهم هذا، ولا بثلاثه بهم هذا، ولا بثلاثه بهم هذا. شنو هي الكاردينال دو ال؟ يعني هنايا ما غنديرش كوفيسيون دوردر حيت الكواري بحال ثلاثه من لي روج هما 5 بلوس حيت عندي او ثلاثه من لي بلونش هما 4 بلوس ثلاثه من لي نوار اللي هما 3. هادي عطينا 5 في 4 في 3، 5 في 4 20، 20 في 3 60 بلوس هادي عطينا 4 في 3 في 2، 4 fois 3 12، 12 fois 2 24 بلوس هادي عطينا 3 في 2 في 1 اللي هي 6. هادي عطينا 30 بلوس 6 هي 90. سي l'événement M obtenir 3 boules de différentes couleurs 2 à 2 الحصول على 3 كرات مختلفة اللون متنا. ça veut dire شنو هي متنا ولا 2 à 2 كنقصدو بها وحده ما كتشبه الوحده، روج بلانش نوار. هذه هي 2 à 2 يعني وحده ما كتشبه الوحده، حيت مختلفة اللون بلا ما نقولوا 2 à 2 بلا ما نقولوا متنا كتعني حاجه اخرى كيف غادي نشوفوها في لا كيسيون اللي من بعد منها. دونك شنو هي الكاردينال دو ام؟ هنا الكوفيسيون دوردر بيان سور حيت الكواري ماشي بحال 3 فاكتوريال، الروج وحده دونك وحده فاكتوريال، لي بلونش وحده فاكتوريال، لي نوار وحده فاكتوريال. دونك وحده من لي روج اللي هما 5 فوا وحده من لي بلونش اللي هما 4 فوا وحده من لي نوار اللي هما 3. هذه ديجا عطاتنا 60 وهذه غتعطينا 6. 60 فوا 6 donc 360. Ça va? Donc, on dit d'abord le dernier événement, obtenir 3 boules de différentes couleurs. D'abord de différentes couleurs. De différentes couleurs, اش فيها؟ راه فيها هادي نيت روج بلونش نوار، ولا الا كانت عندي روج نوار حتى هي راه دو ديفيرونت كولور. شنو هي دو ديفيرونت كولور؟ يعني ماشي من نفس اللون، يعني ماشي عندهم الميم كولور تو سامبلومون. دونك هادشي علاش il vaut mieux utiliser l'événement contraire، حيت نورمالمون شنو هي ان؟ راه هي عندهم من نفس اللون، العكس ليفيرمون كونترير ديال مختلفين اللون، يعني من نفس اللون يعني غتكون هي هذيك اللي ديجا حسبناها، ولكن نعاودو نكتبوها ماشي مشكل، اللي هي ار 3 بهم حمرين، ولا 3 بهم بيضين، ولا 3 بهم نوار. هذه هي من نفس اللون. دونك شنو هي الكاردينال دو ان بار اللي ديجا حسبناها هنايا اللي هي ال نيت لقيناها 80. دونك الكاردينال دو ان غتكون القاعده هي الكاردينال دو اوميغا موان الكاردينال دو ان بار اللي غطاتنا ديجا. الكاردينال دو اوميغا هي 1320 ديجا حسبناها في الاول، وهذه خارجه لنا 90 اللي غادي نحسبوها وغتعطينا نحيدو 70 من 300 غادي تبقى لنا 1230. دونك هذا هو لو نومبر دو كا بوسيبل. دونك ليكزيرسيس سويفون لا بارتي 3 راه غادي نديرو فيها ان شاء الله لو كا ديال ان تير سكسيسيف sans avec remise. من بعد l'exercice suivant غنديرو فيه ان تير سيمultané et après غادي نديرو واحد غنخرجوا من هذا الموديل وغنديرو دوطر موديل ديفيرون اللي يكونوا في لا في كوتيديان. تيبقى لينا لي كيستيون ديالكم كتصيفطوهم ليا سير واتساب ولا تحطوا ليا دي ميساج فيها لي كيستيون الحوايج اللي ما مفهومينش باش نزيد نكسبليكيوهم ونقدر نجمع كاع لي كيستيون اكسبليكيوهم في شي فيديو. اوكي